مما لا شك فيه ان محمد رمضان شخصية يختلف عليها ناس كتير جدا. ناس كتير بتحب محمد رمضان، وناس كتير ما تطيقش تسمع سيرة محمد رمضان. من وقت للتاني محمد رمضان بيحب يركب الترند، وعشان يركب الترند لازم يلفت نظر الناس، سواء يلفت نظرهم بحاجة كويسة او يلفت نظرهم بحاجة وحشة. طب ليه محمد رمضان بيعمل كده؟ وليه من وقت للتاني يحب يشغل الناس بتصرفاته والبيهيفير بتاعه؟ وايه اللي بيخليه دايما غاوي يركب الترند؟ ومعظم الوقت بتحصل بتصرفات مش مقبولة من معظم الناس. عشان تعرف ليه محمد رمضان بيعمل كده، خليني احكي لك الحكاية من الاول. محمد رمضان في بداياته زيه زي اي نجم صاعد في البداية، اتعرض كتير جدا للصعوبات والمشاكل اللي كانت ممكن تخليه ما يكملش المشوار الفني بتاعه. تعبه ومثابرته دي اكيد كان لها تمن، واكيد هو دفع تمنها كتير، واكيد من ضمن المشاكل دي تحديات وصعوبات ومواجهات مع نجوم كانوا كبار وقت ما كان هو لسه بادي، طردوه من اعمال وتحدوه في اعمال وحطوا قدامه صعوبات وعراقيل جدا في اعمال كتير هو اشترك فيها في بداياته، خلته ممكن كان يسيب السكة من أولها. محمد رمضان عمره لا نسي ولا هينسى المشاكل اللي حصلت له وهو صغير، وعشان كده دايما بيحب يوري للناس دي ويورينا كلنا كجمهور أنا وصلت لحد فين. وده اللي عبر عنه بالفعل في أغنية مصباح علاء الدين، لما قال من تحت الصفر بدأت سبقت طلعت طفيت النجوم، أعدائي يكتروا يختفوا يظهروا ما فرقش معايا الهجوم. هو دايما حاطط في دماغه إنه في أعداء له، والأعداء دي بتحاول إنها تكسره، ودايما اعدائه دول هم اللي حاططهم قدامه عشان يوريهم هو وصل لحد فين. وده اللي مخليه دايما في معظم اعماله ان ما كانش كلها يحب يطلع شخصية الراجل المظلوم اللي الدنيا داست على وشه، وبعد كده بيوصل لأعلى مكانة وينتقم من كل أعدائه اللي تسببوا في مشاكل ليه في بداية حياته. الحكاية دي مش مجرد دراما هو بيمثلها أو مجرد دور هو بيحب يطلع بيه للجمهور. الحكاية دي هي حكايته الحقيقية اللي بيحب دايما يفكر بيها أعدائه، ويفكر بيها جماهيره، ويفكر بيها نفسه هو كمان. محمد رمضان كمان طلع في عصر السوشيال ميديا، هو فاهم كويس قوي يعني ايه ترند، ويعني ايه الناس دايما تدور عليه، ويعني ايه الناس دايما تفضل مشغوله بيه، او هو يعمل اخبار يخلي الناس تبقى مشغوله بيه. ده بيزود الفيوز، بيزود اللايكس، بيزود الشير، بيزود طبعا ثروه النجم في الاخر، لان كل ده بيترجم لفلوس بتدخل في الاخر لحساباته البنكيه. وهو من الذكاء ان هو يعمل تصرفات تخلي الناس تدور عليه، تخلي الناس تدور على اخباره، وبالتالي يفضل دايما موجود. طب هي ايه اخر حاجه محمد رمضان عملها؟ وايه اللي مخليه دلوقتي مسار حديث الناس؟ هقول لكم الحكايه. من حوالي اسبوعين محمد رمضان اتعاقد على اقامه 5 حفلات في 5 ولايات امريكيه، هي نيويورك ونيو جيرسي والينوي وكاليفورنيا وتكساس. المهم ان محمد رمضان لما عمل الحفلات دي حققت نجاح كبير جدا، لان جمهور كبير جدا كان عايز يتفرج على جعفر العمدة بحقه حقيقي، خصوصا انه كان لسه خارج من رمضان، وبعدها على طول دخلنا على فيلم هارلي، والناس مشتاقه انها تشوف محمد رمضان على الطبيعه. جمهور كبير جدا وعرب كتير جدا من اللي موجودين في امريكا حضروا الحفلات دي، والحفلات دي حققت نجاح كبير، وكانت النتيجه ان محمد رمضان خد اجر عالي جدا في الحفلات دي، وصل لحوالي $1,000,000 زي ما كتير من الاخبار اتكلمت عن الموضوع ده. لحد كده والموضوع عادي، نجوم كتير جدا بيعملوا حفلات سواء في امريكا او في اي دول تانية، والجاليات العربية في الدول دي بتروح تحضر الحفلات دي، والحفلات دي فعلا بتنجح، وفي المقابل النجم بياخد اجر عالي جدا اعلى من الاجر اللي هو بياخده في مصر، وده بسبب ان هو سافر، وبسبب فرق العملة، عوامل تانية كتير بتتحسب وبتتاخد في الحسبان لما النجم بيعمل حفلات خارج البلد. وممكن ناس كتير جدا ما تاخدش بالها اصلا ان محمد رمضان سافر امريكا وعمل حفلات هناك. طب ده ينفع؟ ينفع يعني محمد رمضان بعد ما كان راكب الترند في شهر رمضان بجعفر العمدة، وبعد كده ركب الترند في العيد بفيلم هارلي، ينفع يتنسي ويتشال كده من على الترند؟ لا، نعمل قصة جديدة. انا دلوقتي سافرت امريكا وخدت $1,000,000، طب ايه؟ اخد صورة انا والفلوس واحنا راجعين بالطيارة، خصوصا ان الفلوس دي مش فلوس عادية، دي دولارات، وبتوصل لحوالي $1,000,000. تخيلوا بقى لما اخد الصورة دي وانا راجع في الطيارة الخاصة بتاعتي. محمد رمضان ركب الترند لان كل الناس اتكلمت هي ايه كمية الفلوس اللي هو واخدها دي. بلد عندها مشكلة في الدولار، وده مسبب ازمة لناس كتير وصناعات كتير، والحكومة نفسها بتحاول تدور على ريسورسز علشان تساعد في زيادة الدولار في البلد، وانت جاي بمنتهى البساطة تتصور بالاجر ده كله وحطه جنبك على الكرسي عشان توريه للناس.
طب يا اخي راعي ظروف البلد، راعي ظروف الناس اللي ممكن تشوفك وتتضايق. استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. انت ايه اللي انت بتعمله ده؟ هو انت بتوري للناس قد كده انت احسن منهم وقد كده انت معاك وهم معاهمش، ولا بتوري للبلد نفسها ان انت معاك والبلد معاهاش؟ ايه المسج اللي انت عايز تقولها من الصورة دي؟ ايه اللي انت عايز توصله لنا؟ انا شايف اللي عامله محمد رمضان ده بيتسق مع شخصيته في الاول وفي الاخر. هو راجل بيدور دايما على الشهرة والفلوس، وبيعرف يجيب الشهرة والفلوس. ومعروف انك عشان تبقى مشهور او تجيب فلوس ما تعملش حاجات طبيعية، تعمل حاجات مش طبيعية. وبالعكس انت كل ما تعمل حاجات الناس تنتقدها اكتر، كل ما هتجيب فيوز اكتر، وكل ما الناس هتتكلم عليك اكتر، وكل ما هتاخد فلوس اكتر، والحسابات بتاعتك تزيد اكتر. ودي اللعبة اللي فاهمها محمد رمضان كويس قوي، وللأسف انه كل الناس بتساعده فيها. محمد رمضان مش بس بيدور على الفلوس والشهرة، لكن بشكل لا ارادي بيوري للناس اللي اضطهدوه في بداية حياته: بصوا انا وصلت لحد فين، بصوا الفلوس اللي معايا، بصوا الطيارة الخاصة، بصوا مقابلات الرؤساء، بصوا صالة كبار الزوار، بصوا انا وصلت لحد فين يا ناس يا اللي طردتوني في بداية حياتي. وفي اعتقادي الشخصي محمد رمضان عمره ما هيتغير. اولا لان دي السكة اللي بتجيب له فلوس، خصوصا انها فلوس سهلة بتجيله من غير ما يكون تعبان في اي حاجة. لا هو تصوير سينمائي، ولا هو تصوير تلفزيوني، ولا هي حتى حفلة هو بيغني فيها. كل ما بيكبر محمد رمضان ونفتكر انه خلاص عقل وهيبتدي يتغير وهيبتدي يتطور للأحسن، للأسف هو بيرجع 50 خطوة لورا. اللي يضايق في الموضوع ده انه على قد الشعبية الطاغية لمحمد رمضان وعلى قد الجماهيرية الكبيرة اللي بقى هو فيها، على قد ما لسه بيتصرف تصرفات عيال وتصرفات محدثين نعمة لحد دلوقتي. انت المفروض تفهم دلوقتي انك ما بقتش ملك لنفسك، انت راجل النهارده ملك لجمهورك، وجمهورك ما يحبش يشوفك بالمنظر ده، او على الاقل احنا كمصريين ما نحبش انك تشوه صورتنا بالمنظر ده. محمد رمضان قال قبل كده في تصريحات ليه ان هو من مدرسة عادل امام واحمد زكي. يا ريتك تتفرج على البيهيفير بتاع عادل امام واحمد زكي وتقول لي لو كانوا عادل امام ولا احمد زكي في مكانك دلوقتي كانوا اتصرفوا ازاي. هل كانوا حطوا شنطة الفلوس جنبهم على في الطيارة وهم راجعين وتصوروا بيها وحطوها على الانستجرام؟ اعتقد ان واحد في مكانتك وفي جماهيريتك النهارده المفروض ان هو يتصرف تصرفات اكبر من كده بكتير، لان الناس كلها عارفة ان اجرك بقى عالي واجرك بالملايين، واكيد وانت مسافر امريكا هتاخد فلوسك بالدولار مش هتاخدها بالجنيه المصري. فكل الحاجات دي مش محتاج انك انت تعملها. وبرضو اعتقد انك مش محتاج تركب ترند علشان تاخد شوية فلوس زيادة. اعتقد انه فنك واعمالك هي اللي هتتكلم عنك، مش صورك وانت جنب الفلوس هي اللي هتتكلم عليك. انتوا كمان اكتبوا لي رايكم في الكومنت، سواء اللي عمله محمد رمضان قبل او بعد حذفه للصورة. اشكركم واشوفكم في حلقة جديدة.